هلا بنوصل لقلب هيدا البراد. هون في عنا باب، وهيدا الباب مش ممكن ياخدنا على أوضة تانية. بدي اياك تنهنه جمالك تطلع أحلى شاب. بدي أعرف شو عم بيصير هونيك، بدي أعرف إن شو خايفين. هيدي مش مصيبة، هيدي كارثة. أنا بقولوا لي إنه هو سافر، بس بعرف إنه هو مات مثل البابا. يا عفو الله عن النسوان. مهمة 2020 يومياً 7 المساء على LBCI.